قالت وسائل إعلام محلية في كولومبيا إن طائرة صغيرة سقطت بالقرب من مدينة بوبيان الواقعة في جنوب غرب كولومبيا، ما أدى إلى مقتل 7 ركاب من بين 9 كانوا على متن الطائرة. وقع الحادث بعد دقائق قليلة من إقلاع الطائرة من مطار المدينة التي يقطنها 270 ألف شخص وتحيط بها الجبال. قال رئيس البلدية سيزار جوميز إن الراكبين الآخرين أصيبا وتم نقلهما إلى المستشفى لتلقي العلاج. وقد أظهرت صور على وسائل التواصل الاجتماعي أجزاء من الطائرة متناثرة فوق منازل في المنطقة. وقال جوميز إنه اجتمع مع مجموعة عمل لمساعدة السكان الذين تضرروا، بينما تحقق هيئة الطيران المدني الكولومبية في سبب الحادث.